الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بفضل الله تعالى واجتمعنا أو نجتمع في هذا المسجد المبارك، وهذه نعمة كبيرة من الله تبارك وتعالى ينعم به علينا، بأن نجتمع ونتذاكر فيها كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ما من قوم يجلسون في بيت من بيوت الله يتدارسون كتاب الله إلا حفتهم الملائكة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. فنحن ندعو الله تبارك وتعالى أن تنالنا رحمة الله تبارك وتعالى بهذه النعمة الكبيرة، بأن الله تعالى يفتخر بنا على ملائكته، كما يقول ماذا يفعل ماذا يريد هؤلاء، يقول الملائكة يريدون رحمتك ويخشون عذابك، قال يا ملائكتي اشهدوا فقد غفرت لهم. فندعو الله تبارك وتعالى أن يجعل هذا المجلس مباركا لنا، تحفه الملائكة وتغشانا السكينة. ثم الكلام الذي ذكر الإخوان بفضل الله تبارك وتعالى عن الأستاذ شفيق، كلامه كلام منهجي لبيان لمنهج السلف. ثم الشيخ حفظه الله قد تكلم فيما يتعلق بالموت وما يحصل في الحشر. وأظن كما قال الله عز وجل هؤلاء قوم لا يشقى جليسهم، وإن كان الكلام بلغة أردو، لكن حتى الذين لا يفهمون أردو قد يكونوا فهموا إن شاء الله موضوع الكلام. وأنا أيضا أريد أن أتكلم حول الموضوع منهج السلف رحمة الله عليهم. وهو في الحقيقة نحن نعرف أن الله تعالى أنزل هذا الدين المبارك متمثلا في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. فعن الإرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، وقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع، فأوصنا يا رسول الله. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن عبد حبشي، وعليكم بسنتي، وإنه من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. نحن نؤكد، ونحن هذه القافلة التي قامت من مسجد أو من جمعية أهل الحديث من برمنغهام، وقمنا لتوضيح منهج السلف في إخواننا في كل مكان، في وقت الناس قد أعرضوا عن منهج السلف، وهو منهج النبي صلى الله عليه وسلم. ونؤكد وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. فنقول إن منهج السلف على ما جاء في حديث إرباض بن سارية من وصية النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، إنه من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. الإسلام الدين الإسلامي الذي أتمه الله تبارك وتعالى وبشر المسلمين بإكماله وإتمامه في عرفات بقوله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. والذي أكد النبي صلى الله عليه وسلم بالتمسك به حتى يرث الله الأرض من عليها. ولكن كما حذر النبي صلى الله عليه وسلم أمته: من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. نحن نجد المسلمين في إزاء هذا الدين الكامل
الدين المكمل والنعمة المتممة نجد فيهم اختلافا كثيرا. فالصحابة رضوان الله عليهم كانوا مسلمين، الذي سماكم الله المسلمين هذا اسمكم، لكن ثم بعد ذلك على ما حذر النبي صلى الله عليه وسلم إن أمتي ستفترق 73 فرقة. قد بالفعل تفرقت هذه الأمة على هذه الفرق كلها، لكن كما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن نكون عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، نؤكد على إخواننا المسلمين أن إذا نابتهم نائبة أو طرأت عليهم طارئة نزلت بهم نازلة مسألة من المسائل، يجب أن يعودوا ويراجعوا إلى أهل الذكر كما قال الله تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، ويسألوهم المسألة الثابتة بدليل من الكتاب والسنة. فنحن نجد الآن المسلمون مختلفين في ذات الله وصفاته الذي يسمى علم التوحيد، قد اختلفوا فيه اختلافا كثيرا. وأليس قال الله تبارك وتعالى: الرحمن على العرش استوى، يد الله فوق أيديهم، أينما تولوا فثم وجه الله. هذه صفات يجب أن نثبتها كما أثبتها النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. لم يشك ولم يستفسر أي أحد منهم ما معنى يد وما معنى استواء على العرش أبدا. ولذلك يجب علينا أن نؤمن على هذه الصفات لله عز وجل على ما آمن به أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا الذي يوكد السلف يعني الأئمة من الصحابة وغيرهم عليكم بالأمر الأول كما قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. يعني كما كان الناس في القرن الأول الذي هو قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: خير القرون القرن ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. فإذا نفهم هذا الدين بفهم السلف صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم عقيدة وعملا. فأنا أريد أن أؤكد ألخص لكم في كلمات جامعة إن شاء الله، وحاول أن تكون واضحة أيضا، بأنه كلما جاء الاختلاف فنرجع الأمر إلى الله وإلى الرسول، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله وإلى الرسول. يجب علينا أن نرجع ونحكم كتاب الله تبارك وتعالى وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا نذهب يمينا ولا شمالا. بهذا الأصل العظيم والقاعدة العظيمة يظهر لنا أنه لا حق ولا استقام لنا أن ننتسب إلى أحد غير النبي صلى الله عليه وسلم في عقيدته. لكنكم تعرفون أن هناك عقائد تسمى عقيدة الأشعري رحمه الله، عقيدة الماتريدي، عقيدة الاعتزال، أشياء كثيرة جاءت نعوذ بالله أن تسمعوها وتفهموا معانيها. فقط نريد أن تفهموا ما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو إثبات صفات الله تبارك وتعالى من غير تشبيه ولا تعتيل ولا تكييف. لا نقول كيف استوى على العرش، أو لا نشبه بأنه استوى مثل ما يستوي الإنسان على الكرسي، من غير تشبيه ولا تكييف ولا تعتيل. ولا نقول إن الله مستوي على العرش، فنقول لا، هذا كلام لا نفهم معناه، وهو الذي يسمونه التفويض. فمذهب السلف إثبات ما أثبت الله ورسوله صلى الله عليه وسلم من الصفات الإلهية. هذه في العقيدة. فمن هنا لا أشعرية في الإسلام، هذا الذي نريد أن نقول، في حين أن أكثر الناس قد ينتسبون إلى المذهب الأشعري ولا شك فيه، هذا موجود في أصحاب المذاهب الأربعة كلهم، ولكن الحق ليس بالكثرة. الجماعة عليكم بالجماعة. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: لو كنت وحدك فأنت الجماعة، إذا كنت على حق، إذا كنت على الحق. والحق المبين الواضح هو ما ثبت من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم.
فلا أشعرية في العقيدة ولا ماتريدية ولا الاعتزال. ثم نجد أن الأمة قد تسمت بعض الأمة بفرقة الشيعة، تعرفون هذه أيضا، هذه كلها مما أحدثه الناس، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فلا تشيع. التشيع ما هو؟ في الحقيقة لما ثبت الحمد لله الإسلام في قلوب الناس وقوي إلى حد لم يقدر أعداء الإسلام أن يجابهوه بالأسلحة أو بالقوة، فاختاروا طريقة المكر والدجل والكيد بحيث غيروا دين الإسلام كما غير بولس دين النصارى. هذا أمر واضح جدا، كما قال العلماء عامة كما غير بولس دين النصارى كذلك غير شخص يسمى عبد الله بن سبا فنادى بحب آل محمد صلى الله عليه وسلم. نحن كلنا نفدي أرواحنا بالنبي صلى الله عليه وسلم وبآل محمد صلى الله عليه وسلم، ونحن نقول الذي يدعي اتباع السلف فيعتقد أن صلاته لا تصح إلا أن يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. ونحن بعد التحيات نقرأ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، ونحن على خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن هناك وجدت أقوام أرادوا أن يفسدوا دين الإسلام كما أفسد بعض الناس دين اليهود والنصارى، وهذا أمر مسلم عند أهليها. فأدخلوا فيها التشيع بمعنى نادوا بحب آل محمد صلى الله عليه وسلم، وأن الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين ظلموا عليا وكان هو الخليفة بلا فصل، هكذا قالوا بلا فصل. بعد النبي صلى الله عليه وسلم كان هو الخليفة بلا فصل، لا أبو بكر ولا عمر ولا عثمان. فجاءت عقيدة التشيع، وكان التشيع في أول الأمر بمعنى تفضيل علي على أبي بكر وعمر، ثم جاء منهم ناس وهم الذين قد طوروا هذه العقيدة، فمنهم من أله عليا رضي الله عنه جعله إلها، وقال علي رضي الله عنه سحر رسول الله هو الإله. ومنهم من قال سبحان الله، وإلى الآن نسمع هذه الكلمة يقولون خان الأمين. ماذا تفهم من خان الأمين؟ هم يقولون إن جبريل عليه السلام، وهذه كلمة قديمة قد ذكرها ابن حزم الأندلسي في كتابه الفصل في الملل والنحل، قالوا إن عليا كان أشبه الناس بالنبي صلى الله عليه وسلم كشبح الغراب بالغراب، فبدل أن يوحي إلى علي أوحى جبريل إلى محمد صلى الله عليه وسلم. والله هذه عقيدة نترك. كذلك هو في الكافي للكليني، كتاب الكافي الذي يعتبرونه مثل صحيح البخاري عند أهل الإسلام أو أهل السنة. فالحاصل على كل حال هذه عقيدتهم. وثم جاء بعد ذلك الرفض الكامل والتكفير الكامل لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. هم قالوا إمامهم وسيدهم قال إنه لقد كفر بعد النبي صلى الله عليه وسلم جميع الصحابة، كفر بعد النبي صلى الله عليه وسلم جميع الصحابة إلا 4 نفر، سلمان ومقداد وأبو ذر وأما عمار فحاس حيصة ثم سلم. كان يريد أن يدخل في الكفر لكنه سلم. هذه حماقتهم في الحقيقة، نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الإمام أبو زرع الإمام المحدث رحمة الله عليه قال الذين ينتقصون أصحاب رسول الله إنما يريدون أن يهدموا الدين. إذا قالوا إن أبا بكر قد كفر جمع القرآن أبو بكر، عمر جمع ثاني، عثمان رضي الله عنه جمع ثالث، بحيث أنه جمع الأوراق المختلفة، وكان الناس قد يكون كتبوا عندهم أجزاء فقط، فلا يظن أحد أن هذا هو القرآن الكامل، فبذلك جمع القرآن كله بين دفتين، هكذا جاء تعبيره، وأحرق الباقي كلها حتى يتفق الناس على هذا، ولا يظن أن مصحف عبد الله بن مسعود هو المصحف، وإن كان فيه بعض الشيء لم يكن كتبه هو. فالحاصل أن الإسلام والدين والإيمان كله جاء عن طريق أصحاب رسول الله، وعلى رأسهم أبو بكر
وعمر وعثمان وعلي. فإذا قلنا أنهم كلهم كفروا، ما نتيجة هذا؟ أن الإسلام القرآن جمعه الكفار، وهذا القرآن لا عبرة به. ولذلك أبو زرعة الإمام رحمه الله قال: إنما يريدون أن يهدموا الدين، لأن القرآن والسنة جاء عن طريق هؤلاء رحمة الله عليهم، فجاء الرفض الكامل وسموا رافضة. نحن نقول هؤلاء الإخوة أن يخاف الله تبارك وتعالى ويتقوه. وبماذا يجيبون حين يسألهم الله؟ وما منا إلا سيكلمه ربه وليس بينه وبينه ترجمان. حينما يسألهم أني زكيت هؤلاء وقلت لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعنك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم. ماذا تجيبون؟ كذبتموني وأنا عرفت أنهم مؤمنون، وأنا علام الغيوب وعلام بذات الصدور، فعلمت ما في قلوبهم فقلت لقد غفر الله لهم. ماذا تقولون؟ أيضا ماذا تقولون حينما قلت لقد تاب الله على المهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة، وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. لقد تاب الله على هؤلاء الذين كانوا في آخر غزوات النبي صلى الله عليه وسلم التبوك، وكانوا كثرة لا يحصيهم ديوان حافظ أو ديوان حافظ كما جاء في الروايات الصحيحة. هؤلاء كلهم كفرتموهم وأنا تبت عليهم وأصلحت حالهم ورضيت بهم. فهؤلاء في الحقيقة كأنهم يكذبون الله ورسوله. فلذلك نحن نقول لهؤلاء الإخوة أن يخافوا الله تبارك وتعالى، ووراءهم موت، وراءهم برزخ، وراءهم عذاب غليظ. ينبغي أن يخافوا الله عز وجل. كل من يتكلم وكل من يكفر الصحابة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيدي لو أنفق أحد مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. مثل أحد إذا أنفق ذهب ما بلغ مد أحدهم، إذا كان مد تمر أو مد شعير أنفق أبو بكر عمر وعثمان وعلي وغيرهم من الصحابة ما بلغ إنفاقه بقدر الجبل مد هؤلاء ولا يساوي هؤلاء. فعلى كل حال ينبغي لهؤلاء أن يخافوا الله تعالى، ونحذر أنفسنا ونستعيذ بالله ونعيذ أنفسنا دائما أن نكون منهم. فيجب علينا إذا كان أحد يسب أصحاب رسول الله يجب علينا أن نفدي بأرواحنا وراء هؤلاء النفوس الزكية الذين قد حفظوا لنا الدين الصحيح الكامل المكمل. ثم بعد ذلك جاءت هناك خوارج، يعني انقسم الدين على كل حال على ما خوف النبي صلى الله عليه وسلم وحذر: إنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. جاء قوم خرجوا عن فهم السلف فكفروا أيضا جميع الصحابة بعدما حصل خلاف في الصحابة على ما قدر الله وقضى، وحكموا عبد الله بن عمرو بن العاص وأبا موسى الأشعري، فقال: هؤلاء إن الحكم إلا لله. هذا هو الفهم الخاطئ لكتاب الله. قالوا: إن الحكم إلا لله، فكيف يحكمون عبد الله بن عمرو بن العاص وأبا موسى الأشعري؟ فقد كفر هؤلاء كلهم وانحازوا إلى النهروان وكونوا هناك فرقة. كل من وجدوا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وغيرهم كانوا يقتلونهم، حتى مر بهم عبد الله بن الخباب وله عنده جارية حامل فقتلوه وبقروا بطن الجارية وقتلوا جنينها. فهؤلاء كلهم لما طغى الأمر وطم الأمر فعلي رضي الله عنه قاتلهم حتى فاءوا إلى أمر الله، إما أن اختفوا أو من قتل فقد قتل ومن تاب فقد تاب أو هرب من هرب. هذه فرق قد جاءت في الحقيقة. هناك فرقة أيضا تسمى قدرية أنكروا قدر الله أو علم الله السابق، فصارت الأمة فرقا. ثم بعد ذلك تقدمت الأيام وجاء القرن الرابع فنشأ في أمة محمد صلى الله عليه وسلم التعصب لبعض الأئمة. وقد كان موضوع هذا العالم الفاضل أنه اتبعوا ما أنزل إليكم.
ولا تتبعوا من دونه أولياء، فجعلوا كلام الأئمة هو الأصل وكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم هو الفرع. فنجد في كتبهم يكتبون ونحن نقرأ كل آية أو حديث يخالف مذهبنا فهو إما مؤول ومنسوخ. جاءت المذاهب وتعصب بعضهم بعضا وتقاتل بعضهم بعضا حتى أنهم لم يجيزوا أن يتزوج متبع أحد الأئمة ببنت تتبع إماما آخر. ولا يجوز للحنفي أن يتزوج بنتا شافعية ولا الشافعي ببنت حنفية. رأيت أن النووي في شرح المهذب وهو كتاب ينسب كتاب الشافعية لكنه رجل محقق في الحقيقة، فقال فرع ذكروا أنه هل يجوز لشافعي أن يتزوج بنتا حنفية، فقال لا يجوز أن يتزوج إلا أن تنزل منزلة أهل الكتاب. تعرفون أهل الكتاب اليهود والنصارى جاز للمسلمين أن يتزوجوا منهم، كذلك ننزل بنت الشافعي أو بنتا شافعية بأب شافعي ننزلها مثل أهل الكتاب، جاز لنا أن نتزوج. هذه الأمور قد نفرت وخلقت ونعوذ بالله أقول وقد أنشأت في الأمة شرخا كبيرا وشقاقا عظيما، فكانت الدول تختار مذهب وتخالف المذهب الآخر والى آخره. إنما أذكر هذا ليس لغرض واحد إلا أن نبتعد من مثل هذه الأمور، لأن نتائج هذه الأشياء في الحقيقة ضارة جدا على الأمة. أولا كانت طائفة تحارب طائفة أخرى وتكيد لطائفة أخرى، فإذا قوي الحكم لها والحاكم يكون يختار مذهبا كان يريد أن يميت المذهب الآخر، فكان الناس يعذبون يمنعون أن يدرسوا كتاب الإمام الآخر حصل ما حصل. لكن نحن نريد والمسلمون إلى وقتنا هذا شجر مذر أيدي سبع مختلفين لا يجتمعون أبدا على شيء واحد. وكذلك العرب كانوا مختلفين لا شك فيه، لكن جمعهم القرآن والسنة. واذكروا إذ كنتم آداء الآية إذ كنتم آداء واذكروا الله قبل هذا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. الله أكبر. كانوا أعداء بالفعل، كانت الحروب تجري بينهم لأمر خفيف جدا إلى 50 سنة، لكنهم صاروا أنه ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. فهذا القرآن الذي وهذه السنة الحكمة التي بهما جمع الله تبارك وتعالى أصحاب رسول الله يجب علينا أن نحوم حولها ونجعل منهجنا ونجعل عقيدتنا منها وعملنا منها، يعني العمل بالكتاب والسنة، وهو الذي يسمى منهج السلف. والسلف هم النبي صلى الله عليه وسلم وصحابة رسول الله. ولكن نجد في هذا الزمان من يدعو إلى مذهب السلف يعير أو يسمى بأنه غير مقلد، يقول هذا غير مقلد، وكون الإنسان لا يقلد يسمونه عيبا. هنا نقول هو موضع فخر لا عيب في الحقيقة، لا عيب. عبد الله بن الزبير رضي الله عنه لما حاصره الحجاج بن يوسف فكان يقول دخل على أمه أسماء فقال يا أمه إنهم يعيرونني بذات النتاقين. أسماء بنت أبي بكر أم الزبير بن العوام كانت لقبت لقب شرف ذات النتاقين. لما أراد النبي صلى الله عليه وسلم يهاجر فأعدوا زادا للنبي صلى الله عليه وسلم على جناح السرعة، وأرادوا أن يربطوا فم القربة أو فم الكيس الذي فيه الزاد، لم يجدوا شيئا، فكانت النساء في زمن النبي صلى الله عليه وسلم تربط في وسطها منطقة لا تنتشر الثياب، فأخذت منطقتها أو نطاقها فشقت نصفين، نصف ربطت به نفسها، ونصف ربطت بها الكيس الذي فيه متاع النبي صلى الله عليه وسلم، فسميت ذات النطاقين
تسمية فخر ولقب فخر. فكان حجاج بن يوسف وغيرهم يقولون لعبد الله بن الزبير يا ابن ذات النطاقين. فلما قال يا أماه إنهم يعيرونني بذات النطاقين، فقال إيهن والله، سيد البخاري قال إيهن والله وتلك شكاة ظاهر عنك عارها. هذه الشكوى ليس فيها عار، هذا فيه فخر. فإذا كان الداعين، إذا كان الناس والطوائف يسمون ويلقبون الذين يعملون بالكتاب والسنة بغير المقلدين، فهذا وسام فخر في الحقيقة وليس موضع عيب. وأنا أريد أن أقول كلمة أخرى. معروف أن أي واحد يتبع مذهب من المذاهب وخاصة الكتاب والسنة بل هو أصل الدين وليس لم يخرج من الدين، فهل هو خرج من الإسلام حتى يستحل المسلم دمه وعرضه ويقول هذا مثل الكتاب وهذا هذه مثل الكتابية، أو يبغضه أو يحسده؟ لا يجوز بحال من الأحوال. حق المسلم ثابت له ما دام هو في دائرة الإسلام. فأنا أنادي الإخوة أن يتخذوا هذا المنهج الذي لا يتخذ فيه أحد من دون الله ولا رسوله وليجة. لا يفهم الدين عن طريق مذهب خاص. والعلماء نقول لهم احسبوا الإسلام مذهب واحد، ليست هناك مذاهب. الإسلام مذهب واحد، وأئمتنا أبو حنيفة ومالك والشافعي وأحمد ومالك والأوزاعي وأبو داود الزاهري وابن حزم وغيرهم. والإسلام قد جاء فيه بفضل الله أئمة كثير كلهم علماء لهذا المذهب الواحد. اختلفوا كما يختلف أصحاب البيت الواحد في مسألة من المسائل ثم يتفقون على مصلحة راجحة. فإذا ينبغي أن يكون العلماء يجعلوا جميع المذاهب ويدرسوا جميع المذاهب ويستخرجوا الحكم من هذه المذاهب ما هو أقرب إلى الكتاب والسنة. لكن الواقع أنهم يقضون حياتهم في دراسة الفقه في فقه المذهب ويتركون الكتاب والسنة. بل جاء ناس قالوا إنه من نظر في صحيح البخاري فقد تزندق، ويقولون أن الذي يستنبط الأحكام في هذا الزمان من الكتاب والسنة فقد ضل. هذا إلى وقت قريب كان مثبت. كتبوا في أحمد الساوي في القرن الثاني عشر 11 أو شيء مات، كتب في كتاب حاشية على الجلالين أحمد الساوي قال من ادعى أن يأخذ الكتاب والسنة في هذا الزمان فقد ضل ضلالا بعيدا، بل قد يكون الأخذ بظواهر القرآن كفرا. هكذا قالوا. فنقول هذه الأفكار كلها في الحقيقة لا توافق الدين الخالص، وألا لله الدين الخالص. جانب آخر، أمة محمد صلى الله عليه وسلم قد أحدثت في أعمالها بدعا كثيرة، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يختار في خطبته هذه الكلمات المباركة: فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وقد سمعتم ما قرأ الشيخ حديث الحوض حديث سحقا أن النبي صلى الله عليه وسلم يرى ناسا من أمتي فتطرده الملائكة فيقول النبي صلى الله عليه وسلم أمتي أمتي، وفي رواية صيحابي وصيحابي يعني من أمتي، فيقولون يا رسول الله إنك لا تدري، لأنه لا يعلم الغيب. وهناك في أمة محمد صلى الله عليه وسلم من يدعي أن النبي صلى الله عليه وسلم يعلم غيب السماوات والأرض، فقال يا رسول الله، أو يقولون يا رسول الله إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم سحقا لمن غير بعدي. كذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم المدينة حرم ما بين عيد وثور، لعن الله من أحدث فيها حدثا أو آوى محدثا. سبحان الله. لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا، لا فريضة ولا نفل. ولذلك هذه الجهة أيضا يجب أن نعتني بها، ونحن نتأكد من كل أمر نأتي أو نذر وننظر فيه أن هذه توافق، أو هذا الأمر يوافق سنة رسول الله أم يخالف. ندعو الله تبارك وتعالى أن يجعل في قلوبنا حبا للنبي صلى الله عليه وسلم، وينتج عن هذا الحب ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم من النصائح والمواعيظ
ولعقيدة ولعمل. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah, it was really beneficial and very good lecture of Sheikh. Just to conclude what Sheikh has said, that Sheikh has made very clear methodology for all the Muslims. He has given the whole history, how in Islam many different people went in different ways. Why they have taken different scholars as their ai*imma, and they went here and there, and they left the Quran and the Sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So first thing, it is the saying of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that whoever leave after me, they will see lot of dispute among the ummah. So at that time of the dispute, instead of going behind one person here or there, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, go to the way and methodology of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and the Sahaba radiyallahu ta'ala anhum. And he emphasized so much so that he said, hold them with your teeth. So that means whatever happened, you are not allowed to go here and there, but rather you have to go back to the Quran and the Sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And Sheikh has mentioned all the details about many different groups which has been created by the people after the Prophet ﷺ, which were not at the time of the Prophet ﷺ. So Prophet ﷺ said the best people are the people at the time of the Prophet ﷺ, and then those who come, and then those who come. So all of the best people are from the time of the Prophet ﷺ and Sahaba and Tabi'in. So what Sheikh has said, go back to that manhaj. Why you are seeing that much dispute these days between the people, that he is saying, and the people have said, oh, if you pray behind them, you are out of Islam, and if you have called yourself and you don't follow one of the Imam, you are out of Islam, and so on and so forth, and people are titling and pointing fingers to each other. Forget this all, go back to the Quran and the Sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And then also Sheikh has said, the Sheikh has mentioned a major part, historical part about the Shia as well. Inshallah, I'll translate that some other time. That they curse the Sahaba radiallahu ta'ala anhum. So it is not they are cursing the Sahaba, but they are destroying the fundamentals of the religion, because all the religion, Quran and the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam came from Abu Bakr Siddiq, Umar radiallahu ta'ala, and Usman radiallahu ta'ala, and Ali radiallahu ta'ala. If you destroy them, if you curse them, then what left in the religion of Islam? Because all the Quran and Sunnah came through them. So you have to understand it very carefully. And then at the end, Sheikh also has mentioned we have to be really careful about the bid'at, the newly innovation things in the religion. People are taking it as a Sunnah, as Sheikh Abdullah and other scholar Shafiq has mentioned in their speeches, that Allah said, hold and follow the way which Allah has revealed. So these all madahib, these all groups, they are not revealed by Allah subhanahu wa ta'ala. What was revealed by Allah? Quran and the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the methodology of the Sahaba radhiyallahu ta'ala, that was revealed from Allah subhanahu wa ta'ala. And on the day of judgment, those who are going behind the innovations and bid'at of the, as the Sheikh has mentioned, Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam, when he will be giving the water from the pound of Al-Kawthar, so angels will come and they will say, O Prophet of Allah, these are not your people. Some of the people, they will care, Prophet wanted to give them the drink, they say, Prophet was stopped, and then Sahaba, angels will say, O Prophet of Allah, these are not your people. So Prophet said, no, they are looking like my people. So they said, no, you don't know what they have innovated in the religion after you. SubhanAllah, imagine here, many people believe that the Prophet ﷺ has the knowledge of unseen. And the angels are informing him, you don't know these people, they have innovated in your religion after you. So look, what is your belief, where you are going, and this. And then on the other hand, the Prophet ﷺ, when he will knew about them, that these people are the innovators, they brought in the religion practices which were not at the time of Prophet ﷺ, which were not got practiced by Sahaba. So what the Prophet ﷺ, get lost, go away from me. And they will be thrown away from the pound of the Prophet ﷺ. So Shaykh said the time is now to go back to the Quran and the Sunnah and the methodology of the Salafus Salihin, those who follow there. So in that one, we all will be combined, we all will be in the side of Allah subhanahu wa ta'ala, chosen one. So inshallah, we thank all the shuyukh for coming here. May Allah subhanahu wa ta'ala give them the best reward, and Allah subhanahu wa ta'ala count all of our gathering as we have gathered for the sake of Allah. Allah give us the full reward. And Shaykh started with the hadith that Allah subhanahu wa ta'ala
Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam informed in the hadith that all the angels send that tranquility and they shadow all these people with the rahmah of Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah count all of us from that. So thank you very much. Jazakumullahu khair for all the shiuch as well. And thanks to all of you as well. Inshallah, straight away we'll give adhan, and after adhan there will be salat. Inshallah. جزا الله خير جميعا إن شاء الله.